الحمد لله الذي أنزل الكتاب وجعل الظلمات والنور، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الأجلاء وزملاء الأحباء، إني أريد أن أبدي أمامكم في هذه الحفلة الميمونة السنوية أحاسيسي والذكريات العطرة حول سيرة النبي العربي الذي يذكره الشاعر العربي بهذه الألفاظ العطرة: ولد الهدى فالكائنات ضياؤه، ولد الهدى فالكائنات ضياؤه، وفم الزمان تبسم وثناؤه. إخواني البررة، إن العرب في القرن السادس المسيحي كانوا في متاهات بعيدة وجهالات عميقة سائدة، وكانت الإنسانية تتيه في بوادي الضلالة والظلامة، إنها تزل ضلالا بعيدا، وكانت الخمر والقمار مباهاة ومفاخرة لها، وكانت البنات عارا عظيما لها، وكانت الحرب والقتال أكبر شغل لها، وكانت البغضاء والفحشاء عنصرا لها، وكانت الوثنية والصنمية وصلت إلى الدناءة والثقافة. والكعبة المقدسة التي بناها إبراهيم وإسماعيل على نبينا وعليهما الصلاة والسلام كانت مملوءة بالأصنام والأوثان، بل إنها كانت أكبر مركز للوثنية الدنيسة الخسيسة الرذيلة، وكانت سخافتها وسفاهتها وحماقتها وصلت إلى النهاية، فإنها تصور وتمثل الأصنام من الحلبيات والسبقات، فتعقد لها الاحترام وتطوف بها وتخضع لها، فإذا جاءت هزمتها وقاحة وجهالة. وكانت الظلامة والجهالة تراكمت وتكدست إلى الحد الذي صوره القرآن، حتى إذا أخرج يده لم يكد يراها. أزهار المسلمين المحمدية، في هذه الأحوال الأسفة الكئيبة طلعت الشمس المضيئة من أفق تهامة التي بددت تلك الظلمات من الكفر والشرك، والتي تنورت بها تلك المصابيح التي تكبو وتخمد في هذه الأحوال الضيقة الحرجة. إنه برز من ثنيات الوداع البدر المنير الذي نور الإنسانية التي تتأرججها في الأمواج المتلاطمة من البغي والفساد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. إخواني البررة، هذا هو النبي المبعوث الذي غير مجرى التاريخ وقلب التيار الجاهلي الجارف. هذا هو اليتيم الذي حول الخريطة الجاهلية من البربرية إلى خريطة الهداية والإرشاد. هذا هو النبي المهتدي الذي هدى البشرية الضالة. هذا هو النور الذي أضاء على البرية كلها. هذا هو المبارك أحمد الذي أرسل الرياح الإلهية والنفحات الإسلامية التي أخضرت القواحل القريبة والبقاع المجدبة. هذا هو المعلم الإنساني الذي ألف القلوب المتنافرة المتحاربة. هذا هو الرسول العربي الذي علم الإنسان ما لم يعلم. هذا هو الراعي الأمين الذي رعى الأسرة الإنسانية كأسرة واحدة. هذا هو النبي الإلهي الذي جعل رعاة الإبل رعاة أمناء مخلصين للبشرية. هذا هو الهادي الذي غير أبا بكر. هذا هو الهادي الذي بدل ابن الخطاب. هذا هو الهادي الذي حول القذافين الجائرين. هذا هو الهادي الذي أحدث انقلابا عظيما يتحير به التاريخ الإنساني إلى اليوم. هذا هو الهادي الذي موج في الحياة الإنسانية الجامدة الباردة.
هذا هو الهادي الذي هدم القصور الشامخة من الاستبداد والاستعباد. هذا هو الهادي الذي أثار ثورة عظيمة على النظم الجائرة المستبدة الهالكة. هذا هو الهادي الذي ألقى الروح في الأجسام القامدة القاوية. هذا هو النبي المختار الذي ألف القلوب فأصبحتم بنعمته إخوانا. يا إخواني البررة، إن رسول الرحمة قد مضى سبيله وقضى أجله المحتوم، لكن تعاليمه البيضاء وشريعته الغراء وأوامره الوزاء تبقى وتحيا إلى ما دامت السماوات والأرض. فيجب علينا أن نتخذ هذه الأسوة المحمدية في حياتنا كلها، فنكون من المتقين الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. واكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك يأتيكم